فد يوم الوالد، الله سبحانه وتعالى ان شاء الله يحفظه ويطول في عمره، كان طالع في مكان، فكان يتمشى وقت الفجر. وقت الفجر سماحة السيد دائما يتمشى، اذا بالبيت بالسطح يطلعوا. فوحده كان جاء واحد، طبعا مو في العراق، في دولة اخرى، جاء واحد قام يحكي عليه، قال له انتوا كذا المعممين هي شكل، انتم ما ادري شنو كذا. سماحة السيد باخلاقه كسبه، قال له يا سيد تبين ما عندك شغل عمل هالوقت، هالوقت طالع هنا ما عندك شيء، انا ما عندي شيء، تعال خلينا نتمشى سوا. فتمشى وياه. بعدين سماحة السيد شوية لاطفه، تكلم وياه ما ادري شنو، قال له شوف سيد انا معاصي الله كلها مسويها، لا تحكي وياي. قال له زين انت لحد الان مشتري لك فد بضاعة بالاقساط؟ قال اي ثلاجه مشتري بالاقساط. قال له اخو تعال سوي توبه بالاقساط، توبه بالاقساط سوي. قال له شلون يصير توبه بالاقساط؟ قال كل شهر.